هادو نالوا واحد الجزاء عند الله سبحانه وتعالى يغير منه الحي قبل الميت. مازال السيد الوزير مع المدير، مازال نشوفوا مع المدير هذوك اللي بقاو مع صحابه. هذوك العائلات ما كانش باش يديروا لا معليش، العائلات تاعهم هما الشعب الجزائري، هما السلطات هما الدولة. لا لا حنا صح. واحد كاين الاسم فتشنا ما كانش العائلة. هذا العائلات تاعهم هو الجزائر.